في هذه الحلقة نناقش مع ضيفي في الاستوديو مشكلة إجراءات المسؤولين أمام المعضلة التي يعاني منها المواطنين في بحر مدينة غزة، الذي يشكو من نسبة كبيرة من التلوث، على اعتبار أنه المتنفس الوحيد أمام سكان قطاع غزة بشكل عام لقضاء وقت الصيف فيه والترفيه عن أنفسهم. إذن في بداية هذه الحلقة اسمحوا لي أن أرحب بضيفي المهندس رمزي أهل، مدير عام دائرة المياه والصرف في بلدية غزة. أهلا ومرحبا بك. أهلا وسهلا. وعلى الجانب الآخر أيضا نرحب بالأستاذ خالد الطيبي، مدير دائرة الصحة والبيئة في وزارة الصحة. أهلا ومرحبا بك. دعني أبدأ هذا الحوار معك باش مهندس. إذن طبعا لأن دوركم كبير وحملكم كذلك ثقيل، وهدفنا في البداية أريد أن أؤكد لكم ولضيفي أن الهدف هو طمأنة المواطن والوصول إلى حالة صحية تستجيب لاحتياجات المواطنين بشكل عام. نتحدث عن وضع خطير يعانيه المواطنين في بحر غزة، نسبة تلوث عالية جدا جراء يعني تصريف المياه العادمة باتجاه الشاطئ. ما هي الإجراءات التي قمتم بها أنتم في بلدية غزة تجاه هذه المشكلة؟ يا سيدي بارك الله فيكم. في البداية يعني أنا بتقدم بالشكر الجزيل لكم لقناة القدس اليوم، ولا طبعا بوجه كلامي للأخوة المواطنين في غزة وفي الضفة الغربية ولكل الشعب الفلسطيني بالتحية والتقدير. نعم. شعب الصامد المرابط الذي يستحق منا كل تقدير واحترام وخدمة بكل ما أوتينا من قوة. حقيقة بلدية غزة تقوم بتقديم أكثر من خدمة للمواطنين. على رأس هذه الخدمات طبعا خدمات المنقذة للحياة هي المياه والصرف الصحي والنظافة، وبالإضافة وهي قضية مهمة جدا الصحة العامة، مسؤولية مهمة جدا على رأس أولويات بلدية غزة. شاطئ مدينة غزة منذ البداية هو على رأس أولوياتنا. منذ البداية قمنا بمجهودات كبيرة جدا. المشكلة كانت في الأعوام السابقة، مشكلة كانت مركبة معقدة، أنه كانت محطة الكهرباء وهي المحطة الرئيسية المزودة للتيار الكهربائي على مستوى قطاع غزة التي تزود 2 مليون مواطن، كانت توقفت توقف تام في العام السابق من شهر 2 تقريبا 2018 لغاية يمكن بدايات 2019 كان هناك توقف. بدايات 2019 كان هناك توقف تام لمحطة الكهرباء، وهذا التوقف طبعا أثر على جميع مناحي الحياة وعلى جميع مرافق خصوصا خدمات المياه والصرف الصحي. أنت تعلم جيدا أن أم الخدمات هي الكهرباء. كان قطع التيار الكهربائي في الصيف أنها يعني مترتب عليها خدمات. طبعا هي الخدمة هي أم الخدمات. 20 ساعة قطع للتيار الكهربائي و22 ساعة قطع للتيار الكهربائي في صيف 2018. كان وضع حقيقة وضع صعب جدا، وضع كارثي، وضع الجميع أمام مسؤولياته، وضع الجميع أمام ضرورة إيجاد حلول لهذه الكارثة البيئية التي كانت تعصف في بقطاع غزة، تعصف بالمواطنين، وكان يستشعر بها الجميع ابتداء من المجلس التشريعي ووزارة الحكم المحلي وشركة الكهرباء وبلديات القطاع ككل، وخصوصا البلديات التي تقع على شاطئ بحر غزة وهي عددها 9 بلديات وعلى رأسها بلدية غزة. بلدية غزة منذ البداية عمدنا على في كل الاتجاهات لمحطة المعالجة المركزية لمدينة غزة، وهي تقع في الشيخ عجين. وهي التي يصلها يوميا أكثر من 60,000 متر مكعب. كان هدفنا الرئيسي هو الحصول على معالجة حسب المحددات البيئية الفلسطينية، وقد نصل إلى المحددات البيئية الدولية، وهي البي او دي أن يصل إلى 60 ملغ للتر، والسي او دي إلى 170 ملغ للتر، والتي اس اس إلى 60 ملغ للتر. وبفضل الله عز وجل تكللت جهودنا بالتعاون مع شركائنا بالكي اف دبليو ومصلحة مياه بلدية الساحل، واستطعنا أن نبدأ بالمعالجة الكاملة المتكاملة. هي أول مرة حقيقة نصل إلى هذه المرحلة في 14/2/2019. كانت محطة تحدث عن هذا العام. نعم. محطة المعالجة التي تقع في الشيخ عجين والتي يصلها أكثر من 60,000 متر مكعب يوميا من الصرف الصحي، وهي كمية ليست بسيطة.
كمية ضخمة، كمية كبيرة جدا، مياه الصرف الصحي كمية كبيرة. استطعنا أن نصل إلى محددات البيئة، وكل قطرة مياه الآن تخرج من محطة المعالجة تخرج إلى البحر معالجة تامة حسب المحددات البيئية الفلسطينية. طيب. هذا الشق الأول. هذا الشق الأول. خلينا أكمل بعد إذنك. نعم تفضل. لأنه هذا موضوع التلوث هو ذو شقين. شق المعالجة، وأنا تحدثت عليه في البداية لأنه كان يتعلق فينا كبلدية غزة ويتعلق في مجهوداتنا. الشق الآخر وهو موضوع الطاقة وموضوع محطة الكهرباء التي ذكرتها سابقا. وهو يتعلق حقيقة بشركة الكهرباء. لذلك بالفعل شركة الكهرباء كانت أمام مسؤولياتها، حققت إنجاز كبير جدا، وهذا إنجاز تشكر عليه، وأنا أتقدم من خلال فضيلتكم بالشكر الجزيل لشركة الكهرباء، وعلى رأسها المهندس سمير مطير وهو رجل فاضل، والمهندس ماهر عايش أيضا وهو أيضا يعمل ليلا نهارا في هذا المجال. واستطاعوا أن نصل معهم إلى مرحلة أن نصل إلى تشغيل محطات الضخ التي تقع على شاطئ البحر. وهذه محطات الضخ التي تضخ مياه الصرف الصحي الآتية من جميع أحياء المدينة، تضخها مباشرة إلى محطة المعالجة التي يتم معالجتها كما ذكرت سابقا. هذا ما يتعلق بموضوع التلوث. نعم جميل. كان بودي أن أسألك بماذا تفسر يعني بقاء تلوث المياه إلى هذه الفترة، مع العلم أن النسبة قلت. يعني نتحدث عن إحصائيات تتحدث عن تلوث 85% من مياه البحر، هذه الإحصائيات في عام 2018. الآن هناك مشروع بتمويل قطري تحدث. أنا أعتقد أنه ليس تمويل قطري، أعتقد هو تمويل من شركة الكهرباء نفسها. نعم. من إمكانيات شركة الكهرباء ذاتيا يعني. نعم. وهم طبعا يعني أقدر على حديث هذا الموضوع. طيب إذا اسمح لي أن أوجه سؤالي التالي إلى ضيفي الأستاذ خالد. أستاذ خالد، يعني الأمراض التي نواجهها من جراء هذا التلوث، نتحدث عن أمراض جلدية، نزلات معوية للأطفال، كيف تتابعون في وزارة يعني الصحة هذه الأمراض من جراء تلوث مياه البحر؟ بداية نتقدم بالشكر لفضائية القدس اليوم على الاستضافة وتسليط الضوء على هذا الموضوع الهام والحيوي اللي بخص شريحة كبيرة من المواطنين وبخص يعني فئة عالية. حقيقة انه دور وزارة الصحة في الرقابة يتلخص في انه احنا في وزارة الصحة ننظر الى شاطئ البحر بانه هو مكان استجمام يعني شبه وحيد في قطاع غزة، وبالتالي بمجرد قبل ان يبدأ موسم الاصطياف نقوم ونتابع. هناك تشكيل لجنة تم تشكيل لجنة. اللجنة تضم سلطة جودة البيئة، وزارة الصحة، والشرطة البحرية والبلديات المعنية. هذه اللجنة تقوم بفحص والتفتيش على معظم شاطئ قطاع غزة من أقصى الشمال إلى أقصى الجنوب، وأخذ عينات من هذه الأماكن وإرسالها إلى مختبرات وزارة الصحة اللي هو مختبر الصحة المركزي بعيادة صبحة. وبالتالي يعني نقوم بتقييم شامل في بداية قبل ما نصل للصيف. في بداية شهر 4 قبل موسم الاصطياف، ونعمل على هذا البرنامج شهريا تقريبا. حتى الآن يعني أصبحنا يعني دورتان تم حصرهم بالكامل، دورة شهر 4 ودورة شهر 6. تم جمع حوالي 46 عينة في كل دورة، 46 نقطة موزعة على كافة أنحاء القطاع. نعتمد في التقييم على نتائج التفتيش وعلى نتيجة الفحص. الوضع بصفة عامة في قطاع غزة أو في الشاطئ هذا العام أفضل من العام الماضي بكثير. يعني معدل التلوث بلغ تقريبا 54%. العام الماضي كان حوالي 84، يعني في تحسن كويس. طبعا مع تفاوت هذه النسبة في مناطق محددة. أكيد كل محافظة إلى خصوصياتها، لكن أنا أتكلم عن الوضع بصفة عامة إجمالي على طول 42 كيلو متر طول الشاطئ لقطاع غزة. الأمور اللي بتخلي الإنسان يتفائل. نشرت خارطة لتلوث مياه البحر،
هل أنتم الجهة التي أصدرت هذه الخارطة تحدد يعني بمفتاح الخارطة بالألوان يحدد أماكن تلوث كبيرة لا تصلح للاستحمام أو الاغتسال أو السباحة، وأخرى أقل ضررا تحديدا في منطقة دير البلح؟ صحيح. هذه كانت في الدورة الأولى في شهر 4. نعم. الخارطة هذه الآن في خارطة جديدة أو في نظام جديد بعد التقييم الجديد إن شاء الله أفضل من التقييم السابق، اللي بيعمل الخرائط وبينشر الخرائط اللي هي اللجنة، رئاسة اللجنة اللي هي سلطة جودة البيئة. احنا وزارة الصحة طبعا نكون مشاركين في هذا الشيء. نعم. وبنعطي يعني توجيهات وترتيبات وبتم أخذ التوافق في هذا الموضوع. تحديد الأماكن أيضا بيتم التوافق مع الجهات المختصة، سواء كان بلدية غزة، سواء كان سلطة جودة البيئة. نعم. أو سواء أعضاء اللجنة المتواجدين من الشرطة البحرية ومن وزارة الصحة وسلطة جودة البيئة. يعني الشيء اللي احنا متفائلين له انه يعني اصبح الان في تحسن في التيار الكهربائي، وبالتالي ظهر هذا الشيء على وضع الشاطئ بصفة عامة. وضع الشاطئ بصفة عامة لا شك انه لا زال هناك خطورة، ولكن الخطورة انخفضت بنسبة كبيرة عن العام الماضي او عن الدورة السابقة حتى. يعني دورة شهر 4 غير دورة شهر 6، ونأمل إن شاء الله أن الدورة القادمة يكون الوضع أفضل، لأن هناك جهود تبذل لتحسين وضبط نظام الكهرباء في كافة المحطات الضخ ومحطات المعالجة الموجودة، وهناك خطوط وهناك أفكار لمشاريع لعمل يعني طاقة بديلة حتى داخل المحطات وأماكن المعالجة. إذا دعنا نناقش هذه المسألة، ولكن اسمح لي الآن أن أوجه سؤالي للمهندس رمزي. إذا يعني الآن نحن جربنا هذه المسألة وتصريف المياه العادمة إلى شاطئ البحر كحل لربما كان وحيد، واضطررتم إليه يعني بعيدا عن تلويث البيئة نفسها. صحيح. أن تخرجوا وتصرفوا هذه المياه إلى البحر. في ظل استمرار أزمة الكهرباء، هل وضعتم خطط بديلة الأعوام القادمة؟ نحن نتحدث عن مشكلة لربما السبب فيها الاحتلال، وربما الانفراج والخروج منها يحتاج إلى وقت كبير. هل وضعتم خطط أكثر نجاعة لتصريف مياه الصرف والعوادم إلى غير الشاطئ الذي يعد أيضا وأؤكد المتنفس الوحيد لسكان القطاع؟ بالفعل يعني احنا نعمل دائما ضمن خطط استراتيجية، وعلى رأس هذه الأمور الطاقة الشمسية، حتى نستطيع أن نواجه أي تغيير في موضوع الطاقة الكهربائية. كما تفضلت، نحن نعيش تحت احتلال، نحن نعيش تحت حصار يزداد يوما بعد يوم، وهذا الحصار لا يرقب فينا إلا ولا ذمة حقيقة يعني. والآن نرى أنه يزداد حتى نصل إلى مرحلة أن نركع، وبإذن الله رب العالمين بمجهود المخلصين في هذا الوطن وبدماء الشهداء والصابرين وبالجميع حقيقة سنبقى صامدين وسنبقى نواجه وسنبقى نحمي الجبهة الداخلية بكل ما أوتينا من قوة، وهذا دورنا وأنا مسؤولين به أمام الله عز وجل قبل ما نكون مسؤولين به أمام المواطن. محطة المعالجة المركزية لمدينة غزة في الشيخ جدين، هذه المحطة الآن نحن بصدد تركيب ألواح شمسية لتشغيلها كاملا على الطاقة الشمسية بقدرة حوالي 1.2 ميجا وات. 1.2 ميجا وات لتشغيل محطة المعالجة على الطاقة الشمسية. أيضا يتم العمل على هذا الآن طبعا الآن المقاول، يعني الآن راسي على المقاول، والمقاول حصلنا على تمويل كريم حقيقة من شركائنا مع الKfW بالتعاون مع الإخوة في مصلحة المياه. الKfW داعم قوي جدا في مجال الصرف الصحي، وهذا الدعم القوي كما ذكرت لك استطعنا من خلاله أن نشغل محطة المعالجة لأنها تحتاج إلى أموال طائلة. نتكلم على أكثر من حوالي 20,000 لتر سولار شهريا كنا نوفرها لمحطة المعالجة المركزية، رقم ضخم جدا لا تستطيع البلديات ولا تستطيع بلدية غزة أن توفره أمام الضائقة المالية التي تعيشها جميع البلديات. خططنا الاستراتيجية مستمرة في هذا المجال حتى نحصل على طاقة بديلة لجميع محطات الضخ ومحطة المعالجة المركزية. الشاطئ كما ذكرنا وكما ذكرت وكما ذكر أخونا أبو عمار، أخونا الأستاذ حسن، الشاطئ هو المتنفس الوحيد والملاذ الوحيد والأرخص
للمواطن الغزي. المواطن الغزي حقه بظل أوضاع صعبة جدا. الأرخص والوحيد حقيقة. وهذا منا يعني هبة من الله عز وجل، هبة من الله عز وجل يعني لغزة ولأهل غزة الصابرين أنا بعتقد. ولهذا نحن حريصين. يمكن تتفاجأ يعني على مدار الساعة نتابع موضوع تشغيل محطات الضخ أن لا تتوقف دقيقة واحدة. وعمدت بلدية غزة على توفير كميات من السولار حسب إمكانياتنا في جميع محطات الضخ الموجودة على الشاطئ حتى لا تتوقف ولو للحظة واحدة، نستطيع حتى تشغيل على الديزل بالرغم من الإمكانيات اللي ذكرت لك إياها صعبة جدا. هذا المتنفس الوحيد. حتى بلدية غزة عمدت وحرصت أن لا تؤجر أي كافيتيريا، أن لا تؤجر أي استراحة على الشاطئ، حتى يبقى الشاطئ كاملا 9 كيلومتر شاطئ مدينة غزة كاملا وملك المواطن الغزي، يعني يستطيع أن يتصرف به كما يشاء. ويمكن الظاهرة اللي بتشوفوها حتى على الكورنيش أحيانا هي بلدية غزة لا تشجعها وبلدية غزة تحاربها، لكن أمام الأوضاع الاقتصادية التي يعيش المواطن الباع والكافيتريات الموجودة غير مرخصة وغير معتمدة وبلدية غزة، لكن أمام الوضع الاقتصادي الصعب جدا يعني أحيانا نقوم بالتجديد وأحيانا يجب وضع بعض التسهيلات بالضبط. لكن حقيقة احنا بلدية غزة مهمتها الأساسية أن تجعل شاطئ مدينة غزة شاطئ ومتنفس وحيد لسكان مدينة غزة. ولذلك وفرت أكثر من حوالي 20 برج للإنقاذ، يعني يوجد به حوالي 100 منقذ. هذه الإمكانيات وحتى نظافة الشاطئ، ويشهد الجميع بأن شاطئ مدينة غزة هو من أنظف شواطئ قطاع غزة. تقصد الشاطئ كشاطئ الرمال. نعم. كرمال وكشارع المياه أو بداية الشاطئ من المياه، لماذا لا يتم اجترار الأعشاب والطحالب الطحالب هو موسم الطحالب في الفترة، لكن أنا شخصيا من موقعي هذا أؤكد لجميع المواطنين أنه الشاطئ من مصب محطة الشيخ عجدين، وهذا المصب حقيقة هو المفروض أن يكون في داخل البحر، بالرغم من نحن كميات الصرف الصحي التي تخرج منه معالجة حسب المحددات البيئية اللي أنا ذكرتها المعتمدة فلسطينيا ودوليا، وهي 60 ملغ للبي او دي و170 ملغ للسي او دي و60 ملغ للتي اس اس. تي اس اس هي مجموعة الشوائب والأملاح المتبقية. شريك البعض يمكن بيشوف بعض الشوائب لأنه تبقى بعض الشوائب الغير ضارة بيولوجيا. كما من هذه النقطة. لكن أتمنى المواطنين لا يسبحوا في المصب. المصب هو بعيد، هو يقع يعني تقريبا في حدود المدينة، مصب بعيد. من هذه النقطة لغاية منطقة صلاة الأفراح والأمور هذه كلها، يعني ما بعد الشاليات وما بعدها وفندق آدم ومناطق هذه تجاه شمالا، هذه مناطق آمنة للسباحة ولا يوجد فيها أي ملوثات ولا يوجد فيها أي مصبات كالسابق. حقيقة عشان نكون واقعين، في السابق كنا نضطر كما تفضلت وذكرت يعني آنفا، كنا أمام أمرين أحلاهما مروا، إما أن مياه الصرف الصحي تطفح في الشوارع وتغرق شوارع مدينة غزة، وإما أن نضطر حتى نصرفها إلى البحر، فكنا نضطر نصرفها البحر منعا لحدوث هذا الأمر مدة طويلة. لأنه كما ذكرت لك كان التحدي الأكبر أمامنا هو موضوع الطاقة الكهربائية ومحطة الطاقة التي توقفت تماما في عام 2018. 2018 كانت متوقفة تماما، كنا نعاني في المياه ونعاني في الصرف الصحي ونعاني في مجاميع. 3 ساعات كانت تأتي إلى 2 و3 ساعات عشان بلدية غزة كانت تستطيع حتى في هناك يوجد محطات ضخ في داخل مدينة غزة تمتلك حوالي 9 محطات ضخ، من ضمنها 5 فقط موجودة على الشاطئ لماذا لا يتم التعاقد مع شركة الكهرباء بأن لا يتم المساس بالكمية الموفرة للمعالج؟ كلام كحل يعني مبدئي. احنا ذكرنا الكلام هذا، انه احنا شركة الكهرباء الآن عمدت يعني وصلت إلى مرحلة أمدت محطات الشاطئ فقط، وأملنا منهم حقيقة يعني أن حتى محطات اللي تقع داخل المدينة، وهي كما أيضا محطات
تقع في قلب الأحياء السكنية، مش مثل محطة 7B، مثل محطة البقارة تقع في حي المنارة، هذه محطة 5 تقع في حي المنارة. هذه تضطر البلدية أن توفر كميات أيضا كبيرة من الصرار حتى الآن. ويعني عشان نكون واقعيين، يعني والمواطن يعني مدى ما تقوم به البلدية في هذا المجال يكون في غالب الأحيان على حساب حتى تقديم رواتب الموظفين التي انخفضت إلى 50 و40% حتى نستطيع أن نوفر. لأنه للأسف الشديد من ضمن الحصار وتجديد الحصار علينا كان هناك بعض المؤسسات الأممية والدولية مثل مؤسسة أوتشا، يعني مؤسسة خاصة بإغاثة الأمور الإنسانية والمختصة بالأمور الإنسانية. أنتم تراسلون هذه المؤسسة؟ كنا نعم، وكنا يعني نحصل من خلالهم في بعض الأحيان على كميات قليلة حقيقة، ليست كميات كافية، لكن كنا نستطيع من خلالها أن نستطيع أن نشغل بعض محطات بالحد الأدنى. لكن منذ شهر 9 2018 توقف تام لهذا الدعم السولار لجميع البلديات، أصبح صفر من ضمن الحصار هذا. وبالرغم مناشداتنا الدولية وبالرغم يعني حتى قدوم جيمي ماكجولد وهو مساعد المنسق العام للمساعدة الإنسانية في الأمم المتحدة، المساعدة الإنسانية والمساعدة، وصل إلى قطاع غزة وزار لدينا محطة 7B التي تقع وهي تعتبر أكبر محطة ضخ على مستوى قطاع غزة، بل على مستوى فلسطين. هذه تضخ يوميا حوالي 30,000 متر مكعب من مياه الصرف الصحي. زارها وشاف الوضع الكارثي التي قد يؤدي به لغرق حي سكني كامل مياه الصرف الصحي. يعني في حينه يعني أطلق مناشدة أممية لإنقاذ غزة في هذا المجال، ولكن للأسف الشديد لم يتحرك أحد. للأسف الشديد كان عليه أصبح يعني العالم الآن للأسف أصبح الآن العالم يصم أذنيه عن معاناة غزة وقطاع غزة، وسمعناها أكثر مرة الآن في أولويات أخرى في اليمن وسوريا والعراق، وأنتم يعني أصبحتوا يعني آخر الأولويات. هذا جزء من الحصار. نتحدث في الدور الأممي والدولي في دعم يعني المشاريع الفلسطينية الإنسانية على وجه الخصوص، لكن الآن أوجه سؤالي للأستاذ خالد. يعني تحدثت عن الطاقة البديلة كونها يعني حل لربما لما يجري، والسؤال الذي أريد أن يعني أتحدث عنه هو يعني الأسماك. هل تتابعون تلوث الأسماك خاصة التي يتم اصطيادها من البحر من هذه المياه الملوثة، وهل هي صحية ليتناولها المواطنين من هذه المياه؟ صحيح. هو يعني قبل أن نتطرق لموضوع الأسماك والثروة السمكية الموجودة في قطاع غزة، بدنا نتطرق لموضوع الأخطار الصحية اللي احنا يعني السؤال اللي احنا ما جاوبناش عنه. نعم. صحيح إنه الأخطار الصحية من تلوث الشاطئ كبيرة جدا، وعلى المواطن أن يحذر جيدا من أي تلوث أو أي مكان تقره وزارة الصحة أو سلطة جودة البيئة أو الجهات المعنية في الرقابة الصحية بأن هذا المكان غير صالح للسباحة، إذا هناك خطر وعلى الجميع أن يلتزم. حقيقة أخطار وأمراض كثيرة، ممكن تكون أمراض جلدية، ممكن تكون أمراض ذات معوية، ممكن تكون أمراض فيروسية لها علاقة بالجهاز التنفسي، لها علاقة بالعيون، لها علاقة بالأذن الوسطى. يعني أنت تتحدث عن شيء ظني ولا حالات وقعت بالفعل؟ لا، هذا ما يقوله العلم، وربما هناك حالات كثيرة وقعت بالفعل ولا أحد ينكر ذلك في قطاع غزة. أعتقد يعني هذا العام كان ولا أحد ينكر ذلك يعني. وهناك يعني هناك مؤشرات ممكن تشكل خطر إذا احنا يعني تم الاستحمام في أماكن خطرة أو ملوثة خارج إطار اللي هي المعلومات التي ترسل من قبل الجهات الرسمية. وبالتالي احنا يعني من هذا المنبر، منبركم الفاضل، احنا بنناشد المواطنين انهم ضرورة يلتزموا بالتعليمات اللي بتقرها وزارة الصحة وسلطة جودة البيئة. لماذا لا يتم وضع لوحات إرشادية في الأماكن التي يتم فحصها التي يتوقع منها الضرر للقيام بالمسؤوليات تجاه هذه الأماكن؟ بلدية غزة تقوم بمسؤولياتها والبيئة تقوم بمسؤولياتها، والمواطن أيضا يحذر من هذه الأماكن مؤقتا حتى يتم عليه. هناك لوحات موجودة منتشرة على طول الشاطئ في كل مناطق الخطر
نعم. وأيضا إضافة إلى ذلك يتم نشر تعليمات وخرائط عبر وسائل الإعلام وعبر وسائل التواصل الاجتماعي. ربما لا يصل الجميع، لا يصل الجميع، بس اليافطات موجودة. لكن احنا نلاحظ أثناء زياراتنا وتفتيشنا في المكان نجد بعض الناس تستحم يعني أسفل اليافطة، وبالتالي يعني هناك بعض اللامبالاة في هذا الموضوع. فإحنا ربما لا تكون عدم مبالاة، ربما أن هذا لا يستطيع القراءة والكتابة، لا يعرف القراءة والكتابة. هي يافطة واضحة وكبيرة والكل يستطيع. ماذا إذا كان أمي بها شكل معين، حتى لو كان أمي يستطيع أن رسمة معينة وإشارة ممنوع، يعني الكل يستطيع أن يفهمها. فإحنا بنناشد يعني المواطن أنه يلتزم بالابتعاد عن الأماكن اللي ممكن تكون بتشكل خطر بتحدد واضحة وبتكون اليافطات واضحة، يبتعد عنها. الشغلة اللي حكيت عنها بالنسبة للأسماك وتأثر الأسماك بالمياه العذبة، بالتأكيد هناك أنواع من الأسماك تتأثر بهذه المياه العادمة، وهناك لدينا إحنا قسم رقابة صحية نعم. في دائرة الطب الوقائي يقوم بمتابعة هذه الأسماك وفحصها باستمرار، وفي حال ثبوت أي خلل بتم إتلافها واتخاذ إجراءات بحق المخالفين. نحن نتحدث عن صيد ويتم البيع على الشاطئ لربما. صحيح. كيف تستطيعون ضبط هذه الكمية؟ صحيح. بتم تفتيش في الأسواق أيضا، وبتم التفتيش أيضا في أماكن الاصطياد، وبتم بالتنسيق مع الشرطة البحرية أيضا بتم منع الصيادين من الاصطياد في أماكن السباحة، زي مثلا حوض الميناء. حوض الميناء بشكل خطر كبير لأنه مغلق وفي مياه عادمة كبيرة جدا. صحيح. نعم. صحيح. بس أنا يعني لكن ممكن مشكلة وادي غزة مثلا. أنا بحكي وادي غزة حتى الآن كمصب صرف صحي موجود، وقائم أنه جميع مياه الصرف الصحي للمنطقة الوسطى طبعا في انتظار تشغيل محطة المعالجة المركزية التي تقع في منطقة البريج، والتي وصلت إلى تقريبا مراحل متأخرة في الإنجاز. كان متوقع المفروض شهر 9 يعني تبدأ بالعمل التي سوف تضخ جميع. الحقيقة أن هذا وقت الأستاذ خالد وكان لديه فكرة يريد أن يقبلها. يعني أنا تحدثت عن حوض الميناء، تحدث كعينة كفكرة معينة. انه كان ممنوع منعا باتا، وكانت الشرطه البحريه تعاقب من يصيد في هذا المكان، ولا زال الان في اي مكان في تصريف مياه عادمه ويوجد صياد او صيادين يقوموا بالصيد في هذا المكان يتم يعني معاقبتهم واتخاذ اجراءات بحقهم. لكن هذه المياه لا تمتد الى اكثر من محيطها. هو البحر المفتوح لا خطر من وجود الاسماك منه. يعني البحر المفتوح في اماكن الصيد اللي بيصودها الصيادين 5 ميل و6 ميل و15 ميل، هذه ما فيش إمكانية لحدوث كونتامينيشن أو تلوث للثروة السمكية. التلوث بيكون في أماكن محدودة وحول مصبات المياه العادمة بالذات، يعني المركزية حتى وليس الفرعية. نتحدث عن مضخات يعني ضخمة تضخ المياه إلى صحيح يعني أميال في البحر. صحيح. لا يعني هو يعني ربما تصل إلى 3 ميل. مش موجود. صحيح. لا ما فيش جوا، ما فيش تصريف جوا، كله بيكون على الشاطئ، وهذه خطورة مكمن الخطر. ومع ذلك معظم الأسماك لا تعيش في مياه ملوثة كثيرا إلا أنواع معينة. وأنواع معينة يعني كمان بيتم الحظر فيها والتفتيش عليها في الأسواق. بالتالي أنا يعني بحب أطمن المواطن إنه بالنسبة للثروة السمكية لا خطر من يكونوا مطمئنين. لا خطر من أكل الأسماك اللي موجودة في أسواق قطاع غزة، لأنه في رقابة يقظة من قبل وزارة الصحة ومن قبل وزارة الاقتصاد ومن قبل الجهات المعنية. نعم. لو حدث هناك تجاوزات تكون محدودة جدا ولا تذكر في هذا الاتجاه. طيب الآن ذكرت باشمهندس رمزي أنه في أماكن محددة للتلوث، أماكن تمت معالجتها بنسبة معينة كحوض الميناء، يعني انخفضت نسبة التلوث من 85 إلى 52% أو لربما 54% كما ذكرت، لكن بقيت مناطق ملوثة بشكل كامل. ذكرت أن منطقة وادي غزة وهناك مناطق أخرى. طبعا وادي غزة لا يتبع لبلدية غزة، لكن التلوث تبعه أحيانا يصل إلينا. لكن هو لا يتبع، ووادي غزة طبعا يتبع المنطقة الوسطى،
وما يصله من كميات صرف صحي وكميات بلديات المنطقة الوسطى. هذه البلديات للأسف الشديد لحتى الآن ليس لديها محطة معالجة لمياه الصرف الصحي. جميع مياه الصرف الصحي تضخ إلى الواد بطريقة. هذا كان المفروض أنه هناك مشروع ضخم لمحطة المعالجة المركزية في منطقة البريج. هذه كان المفروض أنه تبدأ العمل في شهر 9 2019. ممكن تتأخر قليلا مع تبدأ العمل، لأن هناك طبعا كما ذكرنا الحصار وأحيانا الاحتلال الإسرائيلي يعقد كثير، بالرغم أنه هذه المشاريع ممولة من مؤسسات دولية وتقوم بالتنسيق، لكن بالرغم ذلك هناك معوقات في إدخال كثير من المواد، وهذه المعوقات تؤخر الوصول إلى تشغيل المشروع. في حالة تشغيل هذا المشروع مع بداية 2020 ممكن قبل، نسأل الله عز وجل، سوف يكون جميع مياه الصرف الصحي اللي موجودة في وادي غزة وهي مياه صرف المنطقة الوسطى سوف يتم معالجتها معالجة حسب المعايير الدولية. إن شاء الله يتم ذلك إن شاء الله رب العالمين. وجزء أيضا من مياه الصرف الصحي لمدينة غزة، مياه الصرف الصحي كما ذكرت لك 60,000 متر مكعب، سوف جزء منها أيضا يذهب إلى محطة المعالجة المركزية في منطقة البريج وسيتم معالجتها. مناطق كما ذكرت التلوث، أنا ممكن ذكرت في بداية حديثي أن كان مصادر التلوث الرئيسية هي محطات الضخ التي تقع في الشاطئ. كانت المشكلة الأساسية هي توقفها لساعات طويلة. هذا التوقف كان يؤدي إلى أن تصب في البحر. الآن بفضل الله عز وجل ثم بفضل مجهود شركة الكهرباء التي استطاعت أن تؤمن خط كهرباء دائم لهذه المحطات، أصبحت الكهرباء لا تنقطع، وحتى لو انقطعت لفترات بسيطة نحن في بيت غزة جهزنا جميع هذه المحطات بمولدات وبكميات من السولار. يعني لا تدخل أي قطرة صرف صحي الآن إلى الميناء نهائي، لا تدخل أي قطرة صرف صحي إلى الشاليهات. كان الأول برضو أيضا منتجع الشاليهات، منتجع الهدى، هذه أيضا بؤر ومصبات كانت للأسف الشديد تصلها الآن 0 ولا تصل أي نقطة. عشان نكون منطقيين، فقط تبقى لدينا نقطة واحدة. هذه النقطة مرتبطة نحن الآن نعمل صيانة لأحد المضخات، خط رئيسي، والمفروض أن تصل المواد من إسرائيل يعني من الجانب الآخر للصيانة. هذه النقطة تقع في مكان غير لا يصله المصطفين، ولا يعني هذه النقطة الوحيدة المتبقية، وفي خلال الأيام القادمة سوف نصل، يعني خطتنا واستراتيجيتنا نصل إلى 0 تلوث، وبإذن الله رب العالمين سوف نصل إلى هذه المرحلة بإذن الله. وأنا طبعا من موقعي هذا أيضا أتقدم بالشكر جزيل للأخوة في وزارة الصحة وفي وزارة البيئة، لأنه هم نحن يعني فريق نعمل مع بعضنا البعض، وأنا شخصيا أحيانا أخرج معهم حتى في جولاتهم الميدانية. يجب أن يكون هناك تكاملية في هذه الأدوار. نعمل هل تراقبون مزارع السمك وخاصة المقامة على شواطئ البحر؟ هذه لربما أيضا تسرب بعض المياه بعد تلوثها إلى البحر كمنفذ لها. هل يتم مراقبة هذه المزارع؟ طبعا احنا كبلدية غزة لدينا قسم في الإدارة العامة للصحة والبيئة، قسم الصحة والبيئة الوقائية، قسم الصحة والبيئة الصحة الوقائية. هذا القسم يقوم بمراقبة جميع المرافق هذه ومتابعتها أولا بأول، ويعلم جيدا أي نقطة ويتم كتابة تقارير متواصلة. هناك ظاهرة أخرى لربما ليس لها أثر كبير في التلوث، لكن بالمظهر العام يتم أخذ التدابير كما ذكرت من قبل البلدية لحماية المواطنين وتأمين يعني مصيف جيد لهم في هذه الفترة من أبراج مراقبة ومنقذين وما إلى ذلك. لكن قضية تغسيل أكرمكم الله الحيوانات في البحر بين السابحين وبين المواطنين، هذه تحتاج إلى سياسة لربما من البلدية لإيقاف هذه الظاهرة. يعني ظاهرة للأمانة مؤذية حتى للنظر، يعني مؤذية الإنسان بيسبح وبيجي، يعني هذه بلدية غزة لا تتأخر وسعا أن تلاحق هذه الأمور، ولدينا يعني إجراءات في هذا المجال، لكن يعني أحيانا تفلت بعض الأمور لأنه هذه ثقافة شعب. يعني بالإضافة إلى موضوع الإضافة، يعني أنت المواطن صباحا
يستلم. يعني انت عندنا اكثر من 30 عامل وسيارات تراكتور واليات تعمل على نظافه الشاطئ حتى يبدا المواطن يومه بشاطئ نظيف حقيقه، لانه البلديه تستلمه شاطئ مليء بالاوساخ، مليء بالقاذورات، مليء بالبزر، مليء مش يعني بكل ما مخلفات ما يتركه بكل شيء. وهذا يعني اقل شيء يعني المواطنين، يعني اتوجه المواطن كما يستلم الشاطئ صباحا نظيف جدا يعني يعني ان يقوم في نهايه يعني عندما يخرج. أنتم توفرون الحاويات، توفرون 80 حاويه موجود، توفرها حاويه بسعه 1.6 متر مكعب موفرة على 40 منها على الشاطئ و40 منها على الكورنيش، بالإضافة لسلات المهملات المنتشرة على كل 50 متر أقل في سلات مهملات موجودة ومتوفرة. بالإضافة كما ذكرت لك يعني الطواقم التي تعمل على تنظيف الشاطئ أولا بأول، والآليات التي تعمل على تنظيف الشاطئ، ويتميز بشهادة الجميع حقيقة يتميز شاطئ مدينة غزة يمكن مع احترامي إلى باقي البلديات مقارنة بباقي البلديات بلا استثناء، نتميز أنه شاطئ مدينة غزة شاطئ نظيف جدا بفضل المجهودات التي تبذل في هذا المجال. لكن الأعداد الكبيرة التي تأتي إلى الشاطئ نعم أعداد كبيرة جدا مهولة، تصل إلى أكثر من 100,000 مصطاف يوميا. هذه الأعداد الكبيرة الضخمة أنا أعتقد مع اختلاف ثقافاتهم وكذا تماما. ولعلمك يعني حتى المصطفين يأتون من جميع أحيان من جميع مناطق القطاع، يعني كمتنفس في مدينة غزة أحيانا تجد من الجنوب ربما يكون شاطئ مهيأ أكثر من غيره للاستجمام بفضل الله عز وجل وبفضل المجهود الذي تبذله بلدية غزة في كل موسم اصطياف، ونجحنا بفضل الله عز وجل أن نصل أيضا هذا الصيف بالإضافة لموضوع النظافة إلى موضوع محطات الضخ، أصبحت لا تضخ نهائي، ومحطة المعالجة في الشيخ عجلين بفضل الله عز وجل وصلنا إلى مرحلة متطورة جدا ومتقدمة جدا في موضوع المعالجة. هذا كله مجهود يعني يبذل على مدار الساعة حتى نصل إلى هذه المرحلة. أنا أعتبر برضو ما حكينا عن إجراءاتكم كبلدية لمنع هذه الظاهرة، ماذا تفعلون على أرض الواقع؟ ما هي الإجراءات التي تقومون بها؟ هل يعني يمنع جلب هذه الحيوانات إلى هذه الأماكن؟ طبعا أكيد، لأنه هذه احنا في عندنا فرق مراقبة للموضوع هذا وتعمل مخالفات يعني نقوم بعمل مخالفات، ليس عفوا اخطار او لا، مخالفة فورية، واحيانا غالب الاحيان المخالفة تكون عالية، لكن انا اعتقد انه برضه قليلة نسبيا يعني عشان نكون منطقيين يعني ولا نجلد انفسنا. يعني ممكن ترى يعني مرة يعني كما نلاحظ، لكن بالرغم ذلك يتم متابعتها، يتم عمل مخالفات. أن هذه المرة التي نرى فيها هذه الظاهرة يكون هناك غياب للمراقب. لا يوجد كلمة غياب، لأنه لا تستطيع أن تضع مراقب على كل شخص، لا تستطيع أن تضع مراقب من امتداد الشارع 9 كيلو. لكن هذا يرى على امتداد عشرات الأمتار، يعني في لحظات معينة لا تستطيع أن تراها، يعني أنت أحيانا أنت يعني عفوا يعني أنت لا تستطيع أن تضع شرطي أمام كل سيارة، لا تستطيع أن تضع شرطي على الأقل يكلف المنقذ الذي هو مكلف من البلدية بأن يمنع هذه الظاهرة، وهو مكلف بذلك ويقوم بذلك في غالب الأحيان، لكن أحيانا تركيزه يكون أكثر على إنقاذ المواطنين، وأحيانا على طفل ضائع من بعض السكان. يعني للأسف الشديد أحيانا الطفل تلاقيه عمره 2 سنين الناس تتفاجأ أنه ماشي في البحر بيسبح في البحر. نعم. يعني احيانا تبحث عن اهله ما بتلاقيهمش يعني. نعم. يعني عشان هيك نحن نهيب بالمواطنين. طيب هي ساعة ترفيهية، ربما يعني يكون هناك غفلة من الاهل بسبب الوضع العام. لا بس هذه الظاهرة تتكرر وتأخذ مجهود من المنقذين، يعني المنقذ يعني نحن يبحث عن من اهل الطفل يعني. نعم. وهذا يعني المفروض يعني برضه نحن يجب ان نؤكد ان المواطن عليه واجبات. يجب عليه واجبات يجب ان يقوم بها، وهذا ما نلاحظه ونراه في جميع دول العالم. يعني جميع دول العالم المواطن له دور في البيئه. يعني احنا زرنا يعني كثير من دول العالم لا تجد ورقه على الشاطئ، لا تجد ورقه على الكورنيش، وهناك ايضا مياه نظيفه ومياه ترى يعني احنا الان لدينا مياه. احنا عشان لا نجد انفسنا كمان مره يا اخي محمد يعني خلينا واقعيين. الان بفضل الله عز وجل والمجهود الذي بذل من الجميع
من المجلس التشريعي والحكم المحلي والبلديات ووزاره البيئه ووزاره الصحه، فيش حدا بينام في الموضوع هذا. وصلنا الى مرحله انا بعتقد، انا شخصيا اعتقد انها مرحله مرضيه جدا جدا جدا. وهذه المرحله انا شخصيا انا لم اكن اتوقع ان اصلها لولا المجهود المبذول من قبل الجميع. في الصحه يتابع ونحن نتابع. يجب ان نخرج من فكره انه احنا في تلوث. خرجنا من الفكره هذه حتى نتفق. عندما نتحدث عن نسبه تلوث 85% تنزل الى 54%. انا مع احترامي الشديد للاخوه في وزاره الصحه والبيئه والامور والاخوان كلهم، يعني يمكن النقاط اللي هم بياخذوا عينات منها انا اعتقد هي نقاط جيده، لكن المعايير اللي تحدثوا عنها يعني لما نتكلم على يعني ستريبتو كوكاس، هي يعني هذه تعتبر هذه معايير بكتيريولوجيه عاليه جدا، محطات المعالجه زي ما بيقولوا ذات العالم، لكن هذا لا يعني لا ندافع، لكن هذه الملوثات لا انا بعتقد بفضل الله عز وجل في هذا الصيف وصلنا الى اقل بكثير. نعم. طيب بالتاكيد يعني نتمنى ان يكون هذا الانجاز متواصل. اذا دعني اختم معك هذه الحلقه استاذ خالد بسؤال وباختصار شديد، يعني الاخوه ينوهون ان وقت الحلقه انتهى. نتحدث عن آلية التواصل عندما تكتشفون خلل معين، كيف يتم التواصل مع البلديه او مع الجهات المختصه؟ شوف، نحن مع الإخوة في البلديات هم شركاء لنا. نعم. كما سلطة البيئة كما الشرطة البحرية كنا فريق واحد. مجرد ما يكون خلل، ما هو مندوب البلدية موجود في اللجنة، بتدخل وبيعالج وبصلح. يعني احنا يعني في الختام انا اعتقد انه ما وصلنا اليه من انجاز فهو إنجاز. حينما نقول أن مستوى التلوث انخفض بنسبة 20% هذا العام، أعتقد إنجاز جيد جدا وممتاز. أيضا هذا بفضل جهود الإخوة في البلديات، وقدم شكر لهم كبير. البلديات، الحكم المحلي ومصلحة المياه كلهم شركاء لنا. احنا بنعتبرهم مش يعني جهات تشغيلية ونحن رقابية عليهم. نحن كلنا فريق واحد، كلنا في مركب واحد، كلنا يعمل بقدر ما يستطيع وحسب الإمكانيات كل هذه الجهات وفوق الإمكانيات الصحيح إن شاء الله. نتمنى لكم يعني التوفيق دوما في مهامكم، وأن تكونوا على قدر المسؤولية. في نهاية هذه الحلقة إذا مستمعينا الكرام ومشاهدينا عبر قناة القدس اليوم الفضائية، لا يسعنا إلا أن نشكر ضيفي الباشمهندس رمزي أهل مدير عام دائرة المياه والصرف الصحي في بلدية غزة، وكذلك الأستاذ خالد الطيبي مدير دائرة صحة البيئة في وزارة الصحة. والشكر موصول لكم مشاهدينا، ونتمنى لكم صيفا هانئا بإذن الله على شاطئ غزة في مياه نقية بإذن الله في قابل الأعوام. لكم تحيات طاقم العمل ودمتم في أمان الله. شكرا.